اهلا وسهلا بكم مشاهدينا، ومعي نجوم الشعر العراقي. راح اسالكم سؤال وتجاوبوني شعريا، اريدها بالشعر. زين، السؤال يقول: وزير الدفاع خالد العبيدي راح يشيلوه لو لا؟ راح يشيلوه. ايه. ابو جاسم، انا اقول لك راح يشيلوه، العبيدي راح يشيلوه. ايه. وكلها حلفت بالدهن، والله بالدهن لازم يطقوه. إيه، عيونه خبط. يطقوه. ايه. كلها والله كلها اطق له بيبسي. الله، بيبسي. السفن ما جايب ابو جاسم. ايه. اطق له بيبسي، لازم يشلبوه، لان يقولون والله يقولون فاسد، والله فاسد، والفاسد ده ابد ما يرضوه عنهم. هلا هلا هلا. بعد حبيبي. هلا هلا. ايه. ما يشيلوه. يشيلوه. لازق على الكرسي وابد ما يشيلوه. مشذب هاي مثل صير. مثل لزقة العلج بالشعر وما يشلعوه. راح الشعر وينه؟ واذا فاسد. إيه. واذا فاسد. وإذا فاسد. ترى هم اللي رادوه. إيه. وتعال اقول لك بيا وقت صار الفاسد يقيلوه. ولك قتلته. يا بقتلته خيعونه. مو قتلته ابو جاسم. آه. قتلته يعني مجموعته. ايه. قتلته هواي منهم ما يريدوه. ها، ما يرضوه. بالتصويت باكر. إيه. كلهم يعلسوه. اي والله يعلسوه. يعلسوه. لا دفاع لا هجوم. ايه. ولا جولتي هم يخلوه. شنو مراقب خط؟ اي ابو جاسم، اللي يندق بالجمهوري، والله شلون يبقوا عليهم؟ عليهم؟ احسن. إيه. احسن خشبه سمعني. اعطيه خشبه. لا تفرحين. ايه، لا تفرحين. يعني اقول لك لا تفرحين. ايه، لا تفرحين. إيه. خوش. حبيبي. قرارك باكر ما ينصفوه. ما ينصفوه. والعبيد من الوزارة ايه. ما يبعدوه، يبقى هو الوزير. عافية. يبقى هو الوزير والكل راح يسمعوه. وقرار الإقالة، قرار الإقالة من بالكم شيلوه. بالكم شيلوه. شكرا لكم، شكرا شكرا على هذه المساجله، بس انا هسه ما عرفنا يخلوه يشيلوه، ما ندري، ننتظر ونشوف. وفي ختام هذه الحلقه نبقى مع هذه الاغنيه. هلا يلا، خل القريشه، خل القريشه، وين هي؟ وهايو هي. ها. هي وهايو هو. هو. هذا العبيد الزين. ها. باكر يبنيله. هو هو. اجتماع والنواب قالوا نقيله. هيا وهايو هيا. ولما اجانا الليل صاحوا نريده. هيا وهايو هيا. وبمجلس النواب صعبة تلاقي جواب، والله ابتلينا. هيا وهايو هيا. آه. هيا وهايو هو. هو هو. اليوم يا وين؟